السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم فيديو جديد من مشتل الخصيب. جابوا اليوم سيارة جديدة وزرع جديد ما شاء الله. هذا الكابرس، شوفوا ما شاء الله الارتفاعات. وهاي الدتلة، شوفوا ما شاء الله بيها لونين، الوردي والابيض. هنا عندهم ورد الصباح، شوفوا ما شاء الله بيه 3 الوان او 4 الوان، احمر بيه واصفر ووردي ووردي مشطب. هنا عنطران عندهم، تعالوا خرضاويكم بعد. هاي دمعة الطفل موجودة عندهم، وهاي عين البزون موجودة. هنا عندنا شوك البحر، عندنا بيه ارتفاعات 2، ارتفاع هذا وبعد عندنا اكبر من عنده. وهذا صبار الكف، وهاي الدفيشة. عندنا هنا اشجار الساحل، ارتفاعات مترين، مترين وشوية. عندنا هنا الاكاسي، اكاسي المصري، شوفوا ما شاء الله الارتفاعات تقريبا متر ونص، عفوا مترين، مترين ونص هيك الارتفاعات. شوفوا ما شاء الله التيكوما، شوفوا ما شاء الله هاي الانتيكوما. عندك هنا الكاريزيا او الياسمين الهندي احنا نسميه. طبعا هذا شايل الحمل، اذا تشوفون هذا الحمل مالته، هاي الثمرة مالته. هنا هاي الالبيزية، ارتفاع تقريبا مترين الا. هنا البنبر عندنا، هنا عندنا حجم ثاني من اشجار الساحل، هذا دم العاشق. وشوفوا ما شاء الله الجاتروفا، شوفوا هاي ازهار الجاتروفا موجودة عندنا بمشتل الخصيب. وهاي ما شاء الله المينا، بيها 3 الوان، ابيض والوردي المشطب وهذا الاصفر، 3 الوان بيها. عندنا هنا ورد الجمال البوقي، هذا يصير ورد تبوقي اذا تشوفون هسه هذا مزهر، شوفوا هاي الورده مالته ما شاء الله. عندنا هنا الياس العراقي، وهاي حنة الفاو موجودة عندنا. عندنا هنا ورد الريحان، طبعا هذا نوع من انواع الريحان، عطري كلش، عطره حلو، ينزرع عن طريق البذور. هاي وهاي الازهار مالته، شوفوهن ما شاء الله، وعطره كلش قوي. عندنا هذا الحجم مال شوك البحر، هذا الثاني، حجم ثاني، ارتفاعه تقريبا متر ونص. عندنا هذا صبار الكفن. عندنا هذا السدر الحشري، كمية خير من الله متوفرة عندنا. عندنا الياس هنا موجود هم. عندنا هنا كف مريم،